ياقوت بن ناصر، باباها اسمه سعيد، كان شنبيط في التسعينات، خدم تقريبا 4 سنين ومات. أمها اسمها يمينة، أصلها سطيفية، عرفها باباها كي كانت صغيرة في بلادها، كان يداوي عندهم، شافها عجباته، خطبها، تزوج بها، جابها وجا خلاها تخدم في داره. هي أصلا كانت تخدم الأعشاب، طب العرب كيف نقولوا احنا. كانوا الناس يجوها من كل بلاصة. هذا الملف متاعها. صح، كي مات راجلها تزوجت بواحد اسمه عيسى. عيسى هذا قصته قصة، عنده حانوت هنا في السوق الكبيرة متاعنا، خدمته هذه من بكري خلاص. هو أصلا ذراع اليمين متاع خلة، هو اللي كان يجيب له العشاب والدعازق اللي يدير بيهم في الشعوذة. كي تزوج بيمينه جابوا طفلة سموها هدى، بصح بعد 10.